السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ في هذا الفيديو الاخوان غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي مهم بزاف. هذا الموضوع الاخوان هو كيفاش نصاوب الصورة المصغرة للفيديوهات ديالي. كيف كتعرفوا الاخوان، الصورة المصغرة مهمة بزاف للفيديوهات ديالنا، يعني الناس اللي كيديروا صناعة المحتوى. الصورة المصغرة مهمة بزاف في الفيديو، حيت هذيك الصورة المصغرة فاش كديرها للفيديوهات ديالك يعني كتزيد ليهم واحد الشوفة، واحد النظرة اللي رائعة جدا، كتخلي المتابعين ديالك والمشاهدين اللي كيتفرجوا في الفيديو يكملوا الفيديو ديالك من الاول حتى الاخر. لهذا الاخوان غادي نشارك معكم واحد l'application ديال تصميم الصورة المصغرة اللي رائعة رائعة جدا صراحة، فيها بعض الميزات رائعة. وهاد l'application الخوت فيها كلشي، يعني فيها الطريقة ديال الصور اللي غنصاوب بهم الصورة المصغرة، كتحيد لهم الخلفية لهذوك الصور باش غتصاوب الصورة المصغرة، يعني فيها التقطيع ديال الصورة وفيها كلشي. المهم غنشارك معكم الاخوان باش تشوفوا بحال هكا الاخوان، بحال هاد الصورة هادي اللي غادي نصاوبها، هي بحال هادي. وكيف قلت لكم الاخوان، هاد l'application فيها كلشي. المهم فيها على حسب الصورة اللي بغيتي دير بها الخلفية، كتحيد لك الخلفية اللي في الصورة وكدير لك الصورة بحال هكا. المهم الاخوان غندخل باش نكمل لكم الشرح. المهم الاخوان l'application ديالنا هي هادي، هي راه غادي نحط لكم السمية ديالها ولا الرابط ديالها في التعليق، هي هادي. المهم فاش كندخلو l'application الخوت تطلع لينا واحد الواجهة، كتطلع لينا بحال هاد الواجهة الاخوان. اول حاجة كنديروها الاخوان هي الخلفية نحيدها للتصاور باش غنصاوب الصورة المصغرة. كنكليكيو على هاد الزائد على انشاء، كيطلعوا لينا الصور الاخوان. كنجي كنختار هذوك الصور اللي غادي نصاوب بهم الخلفية. مثلا هذه هي الصورة، ها هي الاخوان. مجرد كتحط التصويره راه كتحيد ليها الخلفية بوحدها. هانتوما كيف كتشوفوا، ها هي. شفت الاخوان هاد l'application هادشي باش زوينة. فاش كندير الصورة الاخوان هكا كنجيبها هكا، كنكبرها، كنكليكي على هاد، كندير هاد اللون، كندير ليها حفظ، كندير حفظ لهاديك التصويره الاخوان. عفوا، قبل ما ندير حفظ كنكبر الصورة هي الاولى. فاش كطلع لينا على هاد الواجهة كندير ليها حفظ، صافي هي مشات للبلاصه ديال التصاور. كندير عاوتاني خروج، كنختار عاوتاني التصويره الثانية. نتوما المهم على حساب شحال من تصويره بغيتو تصاوبوا بهم الصورة المصغرة، 3 ولا 4، المهم على حساب. انا غناخد غير جوج حيت عندي اصلا حيت عندي هادوك التصاور اللي طلعت. المهم فاش كناخد التصويره الثانية كندير ليها هكا، كندير ليها نفس الطريقة. المهم فاش كندير ليها نفس الطريقة الاخوان، فاش كندير هاد الطريقة باش ندخل نوري لكم، حيت بيجي الفيديو شوية طويل، لذلك الاخوان راه الفيديو غيجي شوية طويل، ولكن راه فيه الاستفادة الا بغيتي تعرفوا كيفاش تصاوبوا الصورة المصغرة. المهم الاخوان فاش كنكملوا التصاور كنجيو كنكليكيو على هاد انشاء، كناخد الاخوان هادوك، كناخد عفوا ماشي التصويره اللي غادي تاخد هي الاولى، كتاخد الخلفية باش غادي اللي غدير في الصورة المصغرة، كتاخد الخلفية هي الاولى. المهم فاش كناخدو الخلفية الاخوان كنحاول كنكبرها على هاد الشكل، كنزوميها حتى كنكليكي على هاد البلاصة، كنعاود نزومي الصورة ديالي على هاد الشكل. على هاد الشكل الاخوان كندير حفظ. المهم فاش كنزومي التصويره ديالي الاخوان على هذا الشكل، كنجي هنا، عفوا ما كندير لا حفظ لا والو، كنجي هنا الاخوان كندير اضافه، كناخذ هذيك الصورة اللي دوك التصاور اللي قطعت كنجيبها هكا الاخوان، هانتوما على هذا الشكل. فاش كندير التصويره الاخوان كنجي كندير المقياس، يعني فين بغيت هاد الصورة، واش الانستغرام ولا اليوتيوب ولا الفيسبوك. المهم شوف انت فين بغيتي هاد التصويره، ديك الصورة المصغرة اللي بغيتي دير. المقياسات راه طالعين هنا، ها هما. كدير المقياس، انا غندير المقياس، هاد المقياس هو اللي كندير اللي هو 3/4. المهم على حساب المقياس اللي بغيتو الاخوان كندير OK. كنكليكي على هاد التصوير، كنكليكي على التصويره على هاد الشكل الاخوان، على التصويره عفوا، على كنصغرها. المهم كيف بغيتها كندير ليها هكا. اول حاجة كنديرها الاخوان هي الظل، الظل نزيد ليها الظل لهاد الصورة هادي. كندير هاد الظل الاخوان، يعني فيه جميع الالوان هنا، شوفوا يعني على حسب اللون نتوما اللي بغيتو، ها هما هذاك اللي بغيتي كتكليكي عليه بهاد الطريقة هادي. باش كتكليكي كدير ليه هكا، ها هو الاخوان باين الظل. كندير ليه تحريك، يعني الا بغيت نطلعو الفوق ولا لتحت، المهم فيما عجبني نجيبو. واش فهمتوا الاخوان؟ انا دابا كنوري لكم غير الميزات وكيفاش كيتخدم هاد الشيء، وديك الساعة نتوما ديروا اللي عجبكم، دير فيما عجبكم جيبوه. انا غنجيبو ندير ليه هكا. المهم فاش كندير الاخوان كنجيبو واش يكون هكا ولا المهم يبان هكا. نتوما كتشوفوا الاخوان هاد l'application راه هادشي باش زوينة. المهم فاش كندير الظل كندير ليه الضبابي اللي بغيت، كندير OK. تاني حاجة الاخوان هي تاني حاجة كندير هي الفلتر. الفلتر الاخوان عفوا الفلتر كندير هكا، كندير الفلتر على حسب التصويره كيفاش بغيتها تبان. ها نتوما شفتوا الاخوان، بغيتها تبان يعني ما تبانش بزاف، بغيتها تبان مزيان. المهم على حساب كيفاش بغيت انا هذيك الصورة كيفاش تبان. ها هما كاينين جميع الميزات هنا، يعني كيف بغيتي هذيك الصورة تبان. انا كندير غير هادي، ها يعني بغيتيها تبان مزيان ولا يعني كيف بغيتيها. صافي كدير هادشي الاخوان، كدير OK. بغيتي دير شي صافي هادشي هذا. النص الكتابة حتى من بعد، الا بغيتي دير بغيتي تزيد شي كتابة. المهم كدير شنو اللي باقي، درنا الظل، درنا الصورة زدنا ليها في داكشي. صافي كنجي الاخوان كندير عاوتاني اضافة، كنهز التصويرة الثانية. المهم نتوما على حساب شحال من تصاور بغيتو. كنهز التصويرة الثانية الاخوان، كندير ليها كيف بغيت، يعني كنلعب بها كيف بغيت. بغيتها هنا مثلا، بغيتها هنا، كنجي كندير انتقال للاسفل. ها هي الاخوان، يعني كيف انا بغيت هاد التصويرة تبان. ها انتم الاخوان، يعني نتوما كيف بغيتو. المهم فاش كندير التصويره الاخوان كندير ليها نفس الحاجة اللي درت للصورة الاولى، كندير ليها الظل. المهم كدير ليها الظل الاخوان نفس البلان. صافي فاش كدير ليها الظل كتشوف الظل فين بغيتيه، واش الفوق ولا لتحت، المهم فين ما عجبك. انا دابا غير كنوري لكم صافي. كندير ليه هكا، كنجيب انا الظل بغيتو هكا، بغيتو يبان هكا، كنجي بغيتو يبان مزيان، بغيتو يبان غير بشويه. المهم كيف بغيت هذاك الظل يبان، كندير OK. كنجي كندير عفوا، كندير الفلتر، كندير على حسب، كندير الفلتر للتصويره كيفاش بغيتها تبان. هانتوما الاخوان، المهم غير باش تعقلوا على هاد الشيء، راه هاد l'application راه ساهله تعلم ليها، راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه، راه ابسط حاجه، راه غير تدخل ليها حيت كاين كلشي بالعربيه، كتدخل راه دغيا تعلم. المهم فاش كندير ديال التصويره كندير OK، كنزيد الاخوان كنهز تصويره اخرى. نتوما المهم شوفوا شحال على حساب نتوما اللي بغيتو. انا دابا كنوري لكم شحال من تصويره بغيتو. كنهز هادي نيت كنجيبها عاوتاني الاخوان، كندير ليها كيف كندير فين ما بغيتها نحطها. انا مثلا بيتها هنا، كنجي كندير انتقال للاسفل صافي، كنكبرها كيف بغيتها الاخوان على هذا الشكل. كندير ليها عاوتاني نفس ال plan، كندير الظل، كندير الظل الاخوان. هانتوما راه كيف كتشوفوا ها هو الظل. كندير تحريك نفس ال plan. المهم الاخوان صافي، كدير الظل، كديرو OK، كدير فلتر نفس ال plan. المهم الاخوان هذا دابا كنوري لكم الميزات اللي كاينين في هاد l'application، راه فيها بعض الميزات اللي رائعه جدا. كندير التباين للصوره الاخوان نفس ال plan. المهم نتوما على حسب الشكل كيف بغيتو التصويره، انا دابا غير كنوري لكم الطريقه. المهم فاش كندير ليها الظل الاخوان، ها هما راه كاينين انواع الاخوان. المهم اللي يعجبكم كيف بغيتي انت الصوره تبان، واش بغيتي اي حاجه. المهم اي حاجه بغيتيها كيف ديك الصوره تبان راه غتبان صافي. كندير OK. هنا الاخوان الكتبه، بغيتي دير شي كتبه صوره، مثلا انا غندير صوره مصغره، كندير ليها الاخوان اللون. المهم فاش كدير الصوره كدير ليها اللون اللي بغيتي، الاحمر ولا الصفر. انا درت الصفر. كنجي كندير هنا هاد السهم هذا كيف بغيت هذيك الكتبه تبان صافي. كنديرها كنكبرها كيف بغيتها تبان. عفوا الاخوان، كندير هكا الصورة المصغرة. كندير ليها اللون كيف قلت لكم، كندير حفظ، كندير OK. ها هي كيف بيتها، واش بيتها صغيرة ولا كبيرة، فيما عجبني نحطها الاخوان. ها هما. المهم انا دابا كنوريكم الميزات اللي كاينين في هاد l'application صافي. فاش كندير الصورة المصغرة، فاش كندير الكتبة عفوا، هنا كاينين الاخوان الميزات الاخرين. الا بغيتي تزيد شي ايموجي، بغيتي تزيد اي حاجة، بغيتي تطلع التصويرة الفوق ولا لتحت، راه كاينين هاد الميزات. راه ملي تدخل l'application راه غادي تلقاوهم الاخوان. المهم هادشي اللي كان الاخوان، نتمنى يعجبكم الفيديو. اللي عجبو الفيديو خلي ليا شي commentaire، اللي بغى يسول على شي حاجه مرحبا يخلي ليا التعليق. نتلاقاو في الفيديو الجاي الاخوان. المهم هاد l'application راه غادي نحط لكم الرابط ديالها في التعليق، في اول تعليق. تشارجيو هاد l'application، راه هي اللي صراحه فيها بعض الميزات اللي رائعه جدا في تصميم الصوره المصغره كيف بغيتيها. هنا فاش كدير تكرار الاخوان كتزيد يعني كيطلعوا عليك بعض الميزات الاخرى. المهم فاش تستاليوها راه غادي تلقاو اي حاجه، اليوم وغدا راه غادي تعرفوا كاع هادشي. المهم هادشي اللي كاين الاخوان، باش ما نطولش عليكم، تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والله ولي التوفيق.